ضروري ما غادي تكوني تقتي وتقلبتي وقلتي عمرني ما غادي نعاود نتقولب وتعاودات. اليوم غادي نقول لك شي علامات ولا red flags، الا بانوا لك في شي وحده من صحاباتك سيري في حالك، هربي. Ladies and ladies, welcome back to another video. سمعيني مزيان وقيدي عندك، راه ماشي كاع الناس اللي غتلاقاي بيهم غادي يبغيو لك الخير، ماشي كاع الناس اللي كتلاقاي بيهم ناس اللي اسوياء، الناس اللي كيبغيو الخير للناس. شحال ديال الناس كنعرفوهم خاصهم يتعالجوا، كيعانيو، عندهم بزاف ديال الامراض النفسيه، وانتيا كطيحي فيهم. ما تحاوليش تعالجيهم الا هما كانوا كياديوك، الا كانوا هما عندهم واحد الطاقة سلبية فوق القياس اللي انت ما تقدريش تحمليها. ايوا سمعي هاد العلامات الخطيرة اللي خاصك تردي لهم البال. اول وحده معنا هي ديك البنت اللي كتغير من صحاباتك الاخرين. ضروري ما غادي تكوني تلاقيتي بشي وحده بحال هكذا. علاش هضرتي مع فلانه؟ ولا ديري غير داك الشوفات، تبداها غير بالشوفات، زعما راها ما حاسش راسها مرتاحه، زعما فهمي راسك، هضري معايا غير انا بوحديتي، غير انا اللي كاينه في حياتك. هاد الناس هادو راه كيكونوا عندهم عقد، كيكونوا عندها مشاكل في التعلق، وغالبا ما غادي تكون toxique وتكحل عليك حياتك. une fois شي وحده تحاول تحكم فيك، تخليك ليها بوحديتها، تغير من خوتك، تغير من صحاباتك الاخرين، تغير من كاع الناس اللي كيخدموا معاك، اللي كيقراو معاك، من نيتك خاصك تردي البال وسيري في حالك قبل ما دير لك شي مصيبه. ثاني وحده هذيك البنت اللي فاش كتكوني انت وياها كتكونوا مزيان، كتهضر معاك مزيان، كتعاملك مزيان، une fois كيدخل شي واحد اخر معاكم، والاكثريه الا كان شي دري، صافي كتحسي البنت تبدلات complètement، هزيتي وحده وتحطات وحده اخرى بلاصتها 180 درجه. طريقه هضرتها كتبدل، طريقه ديال التعامل ديالها معاك كتبدل، تقدر انها تستهزئ بيك، تقدر انها تنقص منك غير باش تضحك الناس الاخرين، تقدر دير اي حاجة باش تجذب الانتباه ليها. الا كانوا كيبانوا لك بحال العلامات هادو كتقولي لا لا راه عادي، ولا انت اصلا ما كترديش ليهم البال، خاصك تبداي تردي لهم البال، حيت راهم علامات اللي كيبينوا لك بلي الانسانة راها ماشي سويه. حيت الانسان اللي بعقله وناضج ما كيديرش هاد الافعال هادو. ما كاينلاش نغير من شخصيتي، ما كاينلاش نقص من صاحبتي باش نضحك فيها ناس اخرين، ولا باش نبان انا واعرة على ظهرها، وهي normalement صاحبتك ماشي صاحبتك. علاش غتهضري على الناس حدا الناس الاخرين وتعيريهم وتنقصي منهم؟ واخا حتى بينك وبينهم ما خاصكش ديريها، عاد فاش كتكون ال groupe راكم عارفين. حاجة واحدة اخرى، حتى هذيك اللي كدابز معاك على الدري، تخيلي كتقدر انها تقربلها معاك، واخا تكوني انت صاحبتها 10 سنين غتضربك على ود شي دري. ثالث وحده، هاد النوع هذا انا ما كنفهموش، كتكون شوية غريبه، قدرت تبان لك بلي في الاول عادي وتبان لك هكا فهمت so cute زويونه، ولكن شنو مخبي لتحت؟ اعضاء. شنو كدير هاد البنت هادي؟ كتجي نتيا كتعاودي لها شي حاجة اللي كتضرك من عائلتك، مثلا كتقولي لها مثلا انا مثلا كناكل ما كنجمعش المواعين، ما كنغسلهمش، كنخلي الدنيا مورايا مقلوبة مثلا، وديما ماما كتغوت عليا وكتقول لي جمعي المواعين وديري وديري وديري. هي شنو كدير؟ واحد النهار كتجي عندك للدار وكتبدا دير راسها بلي هي Cendrillon، كتدير راسها انها هي تقدر انها تهز الماعن وتهز الفراش وتهز كلشي، وكتبين لامك بلي انها واو ناضيه. انا خالتي عرفتي ديما كنهز، ديما كندير انا. شنو كتحاول دير؟ وانتيا كتجي بحال الحماره حله، sorry، ولكن vraiment كتكون حله فمك وبحال ما دارتي شي حاجة وكتعاملي معاها عادي وكدوزيها ليها. شنو بغيتي اكثر؟ انتيا مشيتي عاودتي لها واحد الحاجة اللي كتضرك، وهي استغلات هذيك نقطة الضعف اللي هي بسيطة وباغا تضربك بها. الا عاودتي لها شي حاجة ما كبر، شنو غادي دير؟ وشنو باغا الهدف ديالها اصلا؟ واش امك تبناها؟ واش شنو الهدف ديالها من هاد الفعايل هادو؟ فعفاكم بقاو تردوا البال. رابع وحده معنا هي ديك البنت اللي استهلاليه. كيفاش قدرت تستغلك في شحال من حاجه، ماشي غير ماديا، ولا مثلا هي بغات شي حاجة منك طلبتها لك انت كتعطيها ليها، ولكن الا انت بغيتي شي حاجة كاع الحوايج ديال الدنيا وديال خالتها مرضات، ولد عمها دار كسيده، ما نعرف شنو وقع، ما كاينش، فهمتي؟ مستحيل تاخدي شي حاجه. خرجتو مثلا مستحيل تاخدي هي شي حاجه، ديما هي ما عندهاش وانت عارفه بلي عندها. ماشي كنهضر هنايا على مثلا انت عارفه صاحبتك بحال راه عادي، لا هي عندها ولكن ما غاديش تاخد لك، انت ديما كتشري هي والو. هاد الناس اللي كيكونوا استغلاليين، وهي غتستغل عاطفيا by the way، ما كتستغلوش غير في الحاجة الماديه، كتستغلوك في كل شيء. شنو ما لقات تستغلك فيه غادي تستغلك، غتعاود لك المشاكل ديالها، تبقى تطبخ لك راسك حتى ما عرفت امتى، ونهار تبغي انت تهضري تقول لك كنت تشوفي انا. غتقولي ليها انا تهرس لي صبعي، غتقول لك انا تهرسات لي رجلي. تقولي ليها انا فيا الدوخه، غتقول لك انا سخافت. عرفتي دوك الناس اللي كيكونوا كيدخلوا في مسابقة ديال اكثر واحد تعيس في حياته، بهذا النوع هذا. خامس نوع هي واحد الحاجة اللي انا ديما كنرد ليها البال، الا جينا حنا عاودنا للناس شي حاجة خايبة راه غيسمعوا لك، كوني مأكده. الناس كيبغيو يسمعوا الحوايج الخايبين، كيبغيو فهمتوا بحال كيتلذوا الناس اللي شوية في راسهم. ولكن فاش كتجي تعاود لهم حاجة زوينة، هنا كتبان الحقيقه، هنا كتبان واش بصح غادي يفرحوا معاك. الحاجة الخايبه، okay، كاين اللي ما غاديش يوقف معاك، ولكن اغلبية يوقفوا معاك ويسمعوا ليك وفهمتوا. ولكن الحاجة الزوينه، شكون غيوقف معاك في حاجة زوينه؟ شكون اللي غادي يفرح لك من قلبه؟ انت فاش كتجي تعاودي ليها شي حاجة اللي زوينه، كتبدل فيها الالوان، كتولي واحدة اخرى، كتحسي بها، فهمتي، ما بقاش مرتاحه، ضاق ليها التنفس ديالها. هنا راه واحد العلامة اللي normalement باينه، خاصك تردي لها البال بلي هاد البنت هادي راها ما كتبغيش لك الخير، كيف ما هي كتوري، كيف ما هي كتقول لك انا انت صاحبتي، وفاش كتجي تعاودي لها ابسط حاجه، الله يجعلك تقولي لها زاد عليا ما نعرف شنو شريتي سلسلة ديال النقره، ما غتفرحش ليك والو. شنو ما قلتي لها هي ولا تنقص لك من داك الشيء. مثلا انت قلتي لها عرفتي جبت واحد la note بغيتها وكذا وكذا، اويلي صاحبتي حتى انت، واش باقي شي حد دابا كيديها في هذا الشيء؟ المهم راكم فهمتوا هذا النوع هذا، انا عارفاكم واحد الطاقة فيهم، واحد السلبيه، واحد الحسد، واحد الطاقه، يا ربي السلامه. زعما بعدو منهم، حسن تبقاي بوحديتك ولا تجمعي مع هاد الناس هادو. سادس نوع اللي موجود بزاف في صحابات ولا غير صحابات، واللي خاصكم تضربوا عليهم كاع، انت تضربيها لها في وجهها، ماشي غير ديري راسك راكي مزيان وما تضربي عليها، لا لا، ماشي مشكل تضربيها لها في وجهها. هذا النوع هذا، هذوك النوع اللي كيديروا لك السم في العسل، عرفتوهم؟ اللي كيبينوا لك بلي راهم زويونين ولكن هما راه كيحشيو لكم الهضرة وكيضربوكم بالقرطاس. كتجي هي كتعطيك علاش كتقلبي ولا ما كتقلبيش عليه، ما عرفتش، كتبقى تعطيك وتضحك باش انتي الا قلتي لها شي حاجة تقول لكم مالك صاحبتي حساسه، انا حساسة ونص، ونولي عاودتي زدتي معايا هاد الهضرة هادي، انت اللي ما غتبقايش تحسي. ما يمكنش تبقاو تصبروا للناس اللي كيحاولوا انهم يبانوا زويونين وهما كيعطيوكم في الهضره. وما تقولوش لي ما كنفهموش، كلشي كيفهم، غير واقيلا انت ما باغاش تردي عليها ولا ما نعرف سخفانه ولا ما نعرف شنو واقع لك في دماغك. تجي انسانه تعايرك وتنقص منك، ويلا صاحبتي ما عرفت مالكي وليتي حالتك صفاريتي، شعرك تحرق، شعرك طلع للسما، وماشي بديك الطريقه. راكم عارفين الناس اللي كيبغيوك بصح يقدر انهم يقولوا لك واحد الحاجة شافوها فيك ماشي هي هذيك وبغاوك انك تبدليها. هذا الشيء هذا حنا عارفينه، كنعرفوا الطريقة اللي كتوصلي بها الهضرة بطريقة اللي زوينه. ولكن باش تجي وتبقى تعطيك، عرفتي، كتصدق بحال شي زومبي، تنقص منك وتعايرك quand même. حقا كاين بزاف ديال الانواع، نبقى نهضروا عليهم حتى غدا الصباح. غير هو عطيتكم امثلة اللي كنشوفهم انا كثار، هادو كيتعاودوا بزاف. انت دازت عليك شي وحده وما معروفاش بزاف، قوليها لينا اختي حتى حنا نستافدوا معاك. ولكن واحد الحاجة قبل خصني نقولها لكم، الا بغيتو بصح تكونوا جامعين معاكم ناس مزيانين وتكونوا يعني حايطين راسكم بناس اللي مزيانين وكيبغيوكم، خاصكم نتوما اول حاجة ديروها تصاحبوا مع راسكم، بغيو راسكم. علاش اختي نتيا كتحاول تقلبي على صاحبتك بزز؟ انا كنعرف شي بنات اللي بوحدها مثلا ما عندهاش اختها، ولا حتى عندها اختها مثلا كبيرة ولا ما فاهماش معاها مزيان، لا المهم كيف ما بغى يكون الحال، كتبغي دير صاحبتها بزز، فهمتوا؟ ما كتبغيش تبقى بوحديتها. وهنا كطيحي في الخطا ديال كتصاحبي مع من ما كان، كتصاحبي مع بنات اللي ما كيستاهلوش، بنات اللي غادي يديوك لشي طرقان اللي ماشي هما هادوك، اللي غيعطيوك طاقة سلبيه، اللي غيخرجوا عليك. فانتي صاحبي مع راسك، خرجي مع راسك، تعلمي تبغي الوقت اللي كدوزيه بينك وبين راسك، تعلمي ديري les activités بينك وبين راسك. انت عرفتي تجلسي مع راسك، تهضري مع راسك، تبغي راسك، تخرجي بينك وبين مخك، تجلسي تشربي شي قهوة في شي coin يكون زوين، تاكلي في شي بلايصه زوينة بوحدك بوحدك. اختي ضروري ضروري في هذا الزمان تعلمي انك تبغي راسك وتجلسي مع راسك. حنايا كبشر كنبغيو اننا نكونوا في واحد ال groupe، ضروري وما يمكنش انك تبقاي بوحديتك، ولكن خاصك تعلمي تبقاي بوحديتك. فهمتيني شنو كنقصد؟ تعلمي تبقاي بوحديتك حتى يحن الله وتلقاي شي حد اللي كيناسبك، سواء في العلاقات العاطفية ولا في العلاقات الصداقه، شكون ما بغى يكون. ما حدك ما كاينش الناس المزيانين، ما كاينش الناس اللي غادي يبغيوك الخير، صافي ما عندك ما ديري بالبشر، بقاي بوحديتك. وثقي بيا فاش غتوصلي لهاد المرحلة ديال تبغي راسك، تجلسي مع راسك، تضحكي بينك وبين راسك وانت فرحانة وما عرفتي ما كتفكري حتى شي حد واحد اخر، غادي يجيوك الناس المزيانين، غتكون واحد الطاقة زوينة كتجذب الناس اللي بحالك. راني متاكدة انك في ديك المرحلة غتبداي تجذبي لك ناس اللي انت واقيلا كتقولي مع راسك كيفاش تلاقيتهم، صدفة زوينه، ولكن هي راه انت بديتي من راسك. عمرك تحسي براسك بوحديتك غير حيت ما عندكش عرام ديال الصحابات، عمرك تحسي براسك بوحديتك غير ما عندكش شي حد اللي كيتفكرك صباح الخير صباح النور، ما عمرك. ما عمرك تحسي بهذيك الطاقة ديال انا وحيده، انا كذا، انا ما كيدير فيا حد، انا. عافاك، ديك الطاقة جمعيها، سيري شوفي ديريها وجبدي لك الطاقة ديال انا فرحانة بيني وبين راسي، انا كنفيق الصباح وانا فرحانه، غادي نفطر مع راسي، انا كندير هادي، انا زوينه، انا كذا. عطي لراسك انت داكشي اللي الناس ما عطاوهش ليك وغادي يعطيوه ليك. كوني متاكدة غادي تلقاي الناس اللي غادي يبغيوك وغادي يحترموك وغادي يعطيوك داكشي اللي انت باغاه، الا انت bien sûr عطيتيه لراسك. صافي، ما نكثرش عليكم. الى عجبكم la vidéo ما تنسوش تقولوها ليا وقولوا لي اي تعليق كيف ما بغى يكون. ديما كنقولها لكم، سواء كان انتقاد ولا شي فكرة بغيتو نهضروا عليها من بعد، علاش لا. وصافي، تهلاي في راسك ليدي، كنبغيكم بزاف. See you at next video. Bye.